और आज के मुसाबकती प्रोग्राम के आखिरी मुसाहिम अनस मौलाना हनीफ साहब दीवा का नाम पेश करते हैं। अनस और इस शोबे राबिया के सातवें और आखिरी मुसाहिम। पहला सवाल, इन्न शजरत ज़क़्क़ूम तआमुल अथीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न शजरत ज़क़्क़ूम तआमुल अथीम कल्मुहल यग़ली फिल बुतून कग़लिल हमीम खुदूहु फ़अतिलूहु इला सवाइल जहीम सुम्मा सब्बू फ़ौक़ रअसिही मिन अज़ाबिल हमीम ذُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ إِنَّ هَذَا مَا كُنْتُمْ بِهِ تَمْتَرُونَ إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي مَقَامٍ أَمِينٍ فِي جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ يَلْبَسُونَ مِن استبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون. بس ما شاء الله. दूसरा सवाल, वइन्न मिन शिअतिही लइब्राहीम इज़ जाअ रब्बहु बिक़ल्बिन सलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइन्न मिन शिअतिही लइब्राहीम إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال
فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين بس ما شاء الله.